السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير، ومرحبا بكم معايا في قناتي الشيف مليكة. اليوم اخوتي غادي نشارك معكم اتاي المغربي، اتاي بالشيبه وبالنعناع. الصراحة بلا اتاي ما تجي حتى حاجه. احنا المغاربة معروفين باتاي، عندنا تنفطروا به في الصباح، تنديروه في ال goûter في العشيه، ندخلينا في واحد الوصفات ديال الشوا او هكا. المهم يجي عندنا شي ضيف لا بد من اتاي المغربي فوق الطبله. هنا تحت الطلب د واحد المتتبعه من السنغال، قالت لي شاركي معنا اتاي. المهم انا وريتها في الدار كيفاش دير ليه وكل شيء. بصح قالت لي شاركوا معنا هكا فيديو، قلت علاش لا. المهم انا درت معكم هاد الفيديو هذا خفيف ظريف على حساب واحد المتتبعه. والمهم تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر عافاكم، فضلا وليس امرا. وهنا غادي ندوزو للطريقة. كما شفتوا هنايا اتاي المغربي لابد من السكر وحبوب اتاي، الشاي الاخضر، وعندي هنا النعناع والشيبه. الشيبة تتكون يلاه في البرد هكا تنستعملوها بزاف، sinon العام كله تناخذوا يلاه النعناع. هنا غادي ناخذ البرارد ديالي بجوج، غادي نغسلهم مزيان وغادي ندير حبوب اتاي هو الاول. عندي هنايا درت انا جوج معالق كبار هكا، والاتاي كيكون هكا كاين اللي حبوب غلاض وكاين اتاي شعره. انا تناخذ ديما اتاي شعره تعجبني. وكما شفتوا هنا الماء عندي غليان، درتو يطيب في الاول وصافي. غادي نحط الماء الغليان فوق داك حبوب اتاي باش غادي ندير التشليله الاولى. هكا حنا تنقولوا تشليله، نشلو اتاي صافي. هكا كما شفتوا غادي نشلل مزيان وغادي نخويه في واحد الكويس هكا. تقدروا ديروا تشليله الجوجه، بصح انا تندير غير وحده الصراحة. الا كان هكا شفتوا عندكم حبوب اتاي اللي كيكون قاصح تزيدوا التشليله الثانية صافي. من بعد ما غادي نشلل هكا داك حبوب اتاي صافي، هنا غادي ندير السكر. السكر تيبقى على حساب كل واحد شحال بغى يدير، واش يقدر يكون اتاي حلو ولا شوية مسوس ولا ما يديرش كاع اللي بغى. المهم انا هنايا ما درتو بين وبين، ما حلو ما مسوس، درت هكا 8 ديال السكرات صافي. هنايا غادي نخوي الماء يكون غليان حتى يغلي مزيان صافي. غادي ندير الماء في البراد. المهم المغاربة كاملين كيعرفوا يديروا اتاي الصراحة صافي. هنايا من بعد ما درت الماء غليان في البراد غادي نديرهم يتشحروا صافي. غنشعل البوطه وندير البراد فوق النار باش يتشحروا معايا البراد مزيان. من بعد ما بقى يغلي هكا الماء في البراد غادي ندير النعناع في البراد الاول والشيبه في البراد الثاني. صافي. هنايا من بعد ما كما شفتوا طابو البراد درت في الصينية وحطيت الكويسين ديالي وغادي نكبو اتاي صافي. غادي قبل هكا ما يتشرب اتاي تنكبو في الكاس، بحال حنا تنقولوا تنقلبو ونشقلبو صافي. وهنايا غادي نكب الكويس ديال اتاي بالنعناع، وهنا عندي عاوتاني الشيبة غادي ندير la même chose. هذه قاعدة فينا حنا المغاربة صافي. وغادي نكب كويس بالشيبه، وهنا الا بغيتو تزيدو هكا عريش ديال النعناع في الكويس وعريش ديال الشيبة في الكاس، كيعطي واحد الريحة زوينة واحد المذاق زوين. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، ذقت معكم اتاي جا غزال ومشحر، وهذه المبرجه او البراج. غادي نشارك معكم ان شاء الله الفيديو غدا ان شاء الله باذن الله. هذا هو الفيديو ديال اليوم، الى عجبكم ما تنساونيش من اللايكات وال partage فضلا وليس امرا. غادي نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.